شيراز و l'équipe برقاوي Rideaux لازمهم يكملوا الليلة تركيب les rideaux جدد، على خاطر غدوه في الليل ترجع الدار. Les salons store bateau حايك بيج في motif baroque en relief، والشبابك السنة الاخرين نفس القماش اما في deux panneaux فوق plein jour beige uni. البيت رحمة voilage tulle rayé ومعاه panneau en toile de lin rose. L'embrasse cordon لونها rose assorti. الكوجينة store rouleur black-out ما يعديش الضوء. لاباس عليك؟ الحمد لله. السلام مدام. عسلامة. شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. كملتوا يعطيكم الصحة. رجعت tête de lit voilà، خرجنا شوية على الكلاسيك، ديما deux panneaux simples، عملناه المرة هذه على deux faces بال revers، face brodée بال baroque و face unie satin duchesse و on l'appelle ça un cornet. حلو ياسر، يعطيكم الصحة. وان شاء الله يعجبوهم وان شاء الله مبروك عليهم. ان شاء الله يعطيك الصحة. يعيشك. يعيشك. يعيشك.